وفي رحلة البحث على أقوى ملاوي في تونس كاملة، مش باش نحكي لكم على حانوت ولا محل كما المعتاد، اليوم باش نحكيو على براند كاملة وعدة فروع، حاجة أخرى جملة، ملاوي الجنوب الأصلية اللي ما نصورش فما تونسي ما جربهاش وما تمتعش بها. وعلاش قلت لكم الأصلية؟ خاطر بعد نجاحها برشا سرقوا الاسم ويخدموا به، والأصليين برج وزير والعوينة اللي ديجا جربتهم، ومن خزنة دار باردو فرحهم الجديدة الثالث تجيكم حلقة اليوم اللي كما تشوفوا معايا رقم واحد بالنسبة ليهم إضافة برافو. وأنا شخصيا كيف نشوف هذا الكل إنهم من المحل هذا 7 سنين التالي بالبساطة هذه وصلوا عملوا براند ملاوي اللي هي ديجا حاجة جديدة جملة وفيها 3 فروع، وإن شاء الله مازالوا يقدموا وخلقوا بصمتهم الخاصة من البات وطريقة التطيب العظمة لحتى الديكور، وإنهم عملوا عصيرهم الخاص بالحق احترام كبير. ومش انا باش نحكم على بنة الملاوي متاعهم اللي تذوب في الفم بكل اتم معنى الكلمه، وننقل لكم موقف بسيط من اجواء التصوير، وان واحد من الكليونات عطى تعليق مزيان ومهم جدا في الوقت هذا، قال لليكيب غادي برافو كيفاش الكونتيتي للناس الكل كيف ومش خاطر السيد حب يوثق لتجربته للمتابعين نتاعو باش تزيدوه ولا حاجه. بصراحه ربي يبارك لهم، عباد تخاف على سمعتها وتعرف تخدم، من اسرار تقدمهم ونجاحهم، وبالحق كل الدعم والتقدير ليهم ولخدمتهم، وإن شاء الله يجي نهار ونشوفوهم في العالم، وأنا شخصيا ننصحكم تجربوهم. والسلام عليكم يا أحلى ناس.